سياسيا ومن الناحية الأكاديمية. قلت بأنه كاين نوع من الشجاعة بالنسبة لهم من طرحوا هذا الموضوع. قد يعتبر اليوم إذا الصحافة باهتمامات الناس أن هذا الموضوع يستغرب الجميع كونه يطرح، خاصة أمام قضيتين، أمام جمود المشروع المغربي، ونحن نعرف أسباب هذه الجمود هي سياسية وبالأساس مرتبطة بالعلاقات المغربية الجزائرية بالأساس، ولكن كذلك لأنه المنطقة في حد ذاتها تعيش أجواء أخرى سميت هذه الأجواء سميت بالربيع العربي ربما الذي أصبح خريفا فيما بعد إلى آخره. ولكن مع ذلك أنا أعتبر بأنه من اللازم أن بسبب أن الموضوع له راهنية وأنه يفرض نفسه بالنسبة لعالم اليوم. هذا العالم هو عالم معولم، وهذا العالم هو اللي كان هذه 30 سنة غادي نتحدث على وعالم معولم، والعالم المعولم لا يمكن أن يدبر إلا من طرف أقطاب وليس من طرف أقطار. ولذلك في 30 سنة أو 40 سنة الأخيرة رأينا بعض الأقطاب التي فرضت وجودها الآن والتي تحرك العالم عمليا، والتي تأقلمت وصاحبت مرور العالم من مرحلة التدويل الانترناسيوناليزاسيون إلى مرحلة العولمة الجلوباليزاسيون. التدويل هو غير واحد المرحلة الآن أصبحت. فإذا معنى هذا أن الأقطار أي قطر كبير صغير غير قادر وحده الآن أن يلعب دور في الدينامية ديال القرن 21. لا يمكن لأي قطر أن يلعب دور، أن يكون له تأثير، إلا إذا كان هو نفسه مرتبط بقطب إقليمي أو جهوي. أي أن المنطق ديال الأشياء هي منطق ديال القطبية ديال الجهوية، وهذه القطبية بدات مع المجموعة الاقتصادية الأوروبية التي أصبحت اتحاد أوروبي، ثم مجموعة النفط، أمريكا الشمالية بصفة عامة فيها كندا والولايات المتحدة والمكسيك وتأثيرها على أمريكا اللاتينية، ثم هناك القطب الآسيوي اللي هو مشى في واحد المسار عمليا منذ 40 سنة أو 50 سنة حتى، مسار ديال النمو الصناعي قادته اليابان، ثم قادته بعد ذلك النمور الأربعة، ثم الآن الصين. غادي في واحد المنطق هو المنطق الآسيوي. ولماذا السؤال مطروح الآن؟ لأنه إذا ما حللناش المشكل المغربي لن نكون. إذا المشكل هو هل سنكون أو لا نكون في القرن 21. سنكون بطبيعة الحال، ولكن لن نؤثر. سنبقى مستهلكين ولسنا منتجين بطبيعة الحال، لأنه ومعنى هذا أنه سنبقى مهمشين. في هذا الإطار يمكن أن نقول بالنسبة للقضية المغربية أنه 50 سنة ضاعت عمليا، وخاصة من الناحية الاقتصادية، لأنه هذا النمو الذي يتحدث عليه الإخوان أحيانا بعض الإخوان الاقتصاديين يقولون المغربي يمكن يوصل 7%، ما يمكنش يوصل 7% وحده، ما يمكنش. لا يمكن أن يوصل لواحد القدر إلا إذا انخرط في منطقة. وهنا بالنسبة للجزائر هي نفسها إلى ما انخرطت في واحد الإطار ديال الإقليم غيبقى عندها واحد الاقتصاد ريعي، والريع ماشي هو التنمية،
شنو هو التنميه؟ التنميه هي الاجتهاد، هي العمل، هي كذا. فاذا المشكل كمي ونوعي وكيفي. كمي اي معدل النمو اللي يمكن يتزاد الى نخرطنا في واحد المنطقه عندها منطق ديال المنطقه ديال القطب، واللي كما سأبين فيما بعد المنطقة الكبرى تحتاج إليها، لأنه الآن منطقة البحر الأبيض المتوسط هي كذلك في خطر، لأن أوروبا عندها مشاكل غنوصلوا لها، وجنوب البحر الأبيض المتوسط عنده مشاكل. فإذا هذا القطب ضروري مفروض عليه كما قلت من ناحية ديال معدل النمو، كيفاً أي نوعية النمو. نوعية النمو اللي مرتبط بالإنتاج، اللي تيجي بالاستثمار، اللي تيجي بالشغل، اللي تيجي بالعمل، اللي تيجي بالابتكار، الاجتهاد، واللي كان هو أساس التطور ديال البلدان التي تطورت في القرن الثامن والتاسع عشر. ماشي هو الريع، من الريع تيدوز واحد النهار ما يبقاش، والرياض هي التي تؤدي إلى ثقافة الكسل في الأساس. طبعا الإخوان اللي اتصلوا بيا قالوا لي أنت مهتم بهذا الموضوع. أنا مهتم بهذا الموضوع منذ بداية عملي السياسي أو النضالي أحسن في الاتحاد الاشتراكي وفي الاتحاد الوطني. منذ البداية المدرسة ديال المهدي ديال عبد الرحيم بابيت كانت مدرسة ديال عبد الرحمن اليوسفي، مدرسة مغاربية في الأساس. لذلك ربما في البداية كانت مقاربة تاعي وديال الآخرين عاطفية، ولكن بسرعة اعتبرتها بأنها مقاربة عقلانية، أي علميا عقلانيا لا يمكن أن نطور أنفسنا إلا ما كناش في واحد الإطار جهوي. في هذا الإطار أنا اهتميت بهذا الموضوع، عندي تقريبا أكثر من 100 مقال أو كتاب يعني يجمعناهم أو تدخل حول الموضوع، ولكن عندي واحد 4 ولا 5 لازم نذكرهم. في السبعينات واحد الكتيب سميتو لو مغرب يوتوبي توجور بوسيبل، طوبوية دائما ممكنة. في السبعينات كذلك لما طرحت قضية الصحراء درت واحد الدراسة تنقول ودي المغرب يمكن الفضاء المغربي يمكن يتبنى عبر الصحراء. الصحراء يجب أن توحد في حين أنها فرقت، وهذه هي الفكرة اللي كانت في ذلك الوقت اللي تقول بأنه التنمية المشتركة ديال الحديث كراج بلاد إلى آخره ما بين الجزائر والمغرب. هذا الشيء كله أنا سنسميه ديال التاريخ، ما بقاش الآن ما نعاودش نرجعوا له لأنه الآن سنديروا تحليل آخر. من بعد في الثمانينات خرجت واحد الكتاب سميتو أبخي بارسلون لو مغرب نيسيسير، أي بعد لقاء برشلونة اللي خلق الشراكة الأورو المتوسطة المغرب ضروري. وفي 2010 خرجت واحد الكتاب يسمى نحن والأزمة الاقتصادية العالمية اللي ما زال الآن كاين، وتنقول بأنه لمواجهتها لا يمكن إلا وحدنا في إطار قطري لا يمكن أن نكون. فلذلك إذا تسمحوا باش نجاوب على السؤال اللي طرحتي ندير واحد القراءة تاريخية لا مغربي، ومن بعد غادي نديرو التحليل الموضوع حاليا. التحليل القراءة التاريخية المشروع المغربي ارتبط بمحاربة الاستعمار، خاصة في الأقطار الثلاث التي كانت تسمى في ذلك الوقت شمال أفريقيا: المغرب، الجزائر، تونس. ومفهوم شمال أفريقيا هو الذي كان سائدا، والمنظمة أو الجمعية ديال الطلبة المسلمين بفرنسا تأسست في عام 1926، وكانوا فيها
الوطنيين الأوائل اللي كانوا في ذلك الوقت. وفي ذلك الوقت صالح الحاج وهو زعيم جزائري بدا عنده تأثير، وهو على رأس منظمة ديال النجم شمال افريقيا، هي كذلك تأثير كذلك على الحركة الوطنية في المغرب وفي تونس. ومن بعد كان المكتب المغرب العربي اللي كان ترأسه عبد الكريم الخطابي، ولكن فيه الوطنيين بحال علان الفاسي، بحال بورقيبة، بحال بن بلة، بحال بوضياف في مصر. في ذاك الوقت كان واحد التأثير كبير كذلك ديال العلماء، خاصة العلماء جمعية العلماء الجزائر وجريدة تعاون بصائر اللي أثرت كذلك في بناء الحركة الوطنية وكان لها صدى. ولكن كل الأحداث لمواجهة الاستعمار كان اللي حدثت في أي بلد كان عندها تأثير في بلدان أخرى. أحداث ديال السطيف في الجزائر 45، فرحات حشاد في 8 ديسمبر 52 هي المنطلق عمليا ديال العملية المواجهة لاستعمار فرنسا. 20 غشت نفي محمد الخامس اللي كان غيكون عنده واحد الصدى كبير حتى في افريقيا وفي بعض البلدان وفي البلدان. اختطاف الطائرة ديال بن بلة في اكتوبر 56، بن بلة اصحابه تيقولوا في ذاك الوقت 5 زعماء الخمس بطبيعة الحال. هاد الاحداث هذه تأسيس جيش التحرير المغربي الجزائري في نفس الوقت اكتوبر 54 و 55. اذا هذه الاحداث هي متداخله بعضها بعض. وهنا جاء المؤتمر ديال طنجة، يمكن نقولوا كاين مدينه اخرى هي مرجع الحركه بالنسبه للقضيه المغربيه هي طنجة. مؤتمر طنجة فيه الاحزاب الثلاث السائده الوطنيه في ذلك الوقت. وهذا المؤتمر طنجة كان فيه 3 ديال الافكار. الفكره الاولى له بعد تضامني مع الثوره الجزائريه في ذلك الوقت. مباشره بعد المؤتمر طنجة تأسست حكومه مؤقته ديال الجزائر اللي كانت تترأسها في حسن عباس. الفكره الثانيه البعد الوحدوي، وقع واحد الالتزام من بعد الاستقلال غادي نبنيو العمل الوحدوي بناء المغرب العربي. والبعد الثالث بعض الزعماء الحاضرين، واحد بالاساس عبد الرحيم بوعبيد هو اللي برزو، وهو انه هذا الشيء غنصاوبوه في الوقت اللي اوروبا عاد تأسست المجموعه الاقتصاديه الاوروبيه. المجموعه الاقتصاديه الاوروبيه بدات في فاتح يناير 58. طنجة كانت في ابريل 58، يعني تقريبا عام واحد. من بعد شفنا اوروبا كيف وصلت وحنا كيفاش بقينا واقفين. اذا هذا المشكل كان دائما اذا القضيه مرتبطه بالاستعمار. مع ذلك يجب ان ننتبه من الناحيه التاريخيه. في وقت الفتره الاستعماريه كان بين البلدان الثلاث اندماج اقتصادي كان موجودا. هذا الاندماج لانه كان في اطار كولونيالي، لانه فرنسا كانت تحكم البلدان الثلاث. الحدود ما كانش عندنا من ناحيه اقتصاديه مفتوحه، بل اكثر من هذا اطر جزائريه وشويه تونسيه كانت تعمل في الاداره المغربيه. الاطر غير الفرنسيه الاولى ما كانتش مغربيه، كانت جزائريه وتونسيه. وعمال مغاربه كانوا يعملون في الجزائر وخاصه من الريف من ناحيه الناظور، كانوا هما اللي مكبلين الفلاحه في وهران وفي جزء حتى من المنطقه الجزائريه. اي كان في ذلك الوقت ولكن في واحد الاطار كولونيالي. من بعد الاستقلال القطيعه والاختلافات. اولا